أهلا حبيباتي، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالنا ديال اليوم غنشارك معكم مشروب سحري اللي ممكن يستعملوه الصغار والكبار وأي واحد، اللي هي وصفة طبيعية واقتصادية. الناس اللي كتعاني من الزكام، العطس، ألم في الصدر، ألم في الرأس والحمى الشديدة، فقدان حاسة الشم، غتخلصوا منه فقط بهذا المشروب اللي فيه جوج مكونات، يعني فقط هو اللي غادي يعالجكم علاج تام باذن الله تعالى. وكذلك الناس اللي بغاو يقويو الجهاز المناعي ديالهم، يعني حتى الناس اللي ما مرضاتش ممكن تاخذوا كوقايه، وكما كتعرفوا الوقايه خير من العلاج. فما تبخلوش عليا من لايكات ووصلوا لي هذا الفيديو لاكبر عدد من الناس باش يكون الاجر لكم ولي، ويوصل هذا الفيديو الناس اللي محتاجين هذه الوصفه او هذا المحلول، يعني اللي هو عبارة عن مشروب طبيعي اللي تشافوا به بزاف ديال الناس بدون أدوية كيماوية. فتبعوا الفيديو من البداية حتى النهاية، ما تزقلوا حتى لقطة وما تطبعوش، لانه كله افاده وكله استفاده. ونتمنى ان شاء الله يكون سبب شفاء بزاف ديال المرضى وبزاف ديال الناس اللي محتاجين هذه الوصفه. يعني غادي ناخذ واحد الاجر كبير من عند الله اكثر من اي حاجه. فهاد الوصفه يعني هي غنيه وطبيعيه، وممكن تكون يعني احسن من شحال ديال الدوايات، لانها كتعطي واحد المفعول قوي قوي قوي، يعني من اول استعمال ما تستهنوش بها. فعلا راه بزاف الناس شافت يعني وبرات بهذا المشروب هذا، وكنأكد عليها يعني كان عنده واحد المفعول وواحد النتيجة زوينة. فغير تبعوا الوصفة وتبعوا الفيديو وغادي تعرفوا يعني الفوائد ديال هذا المشروب السحري. وباش ما نطولش عليكم بزاف، كما العاده ما تبخلوش عليا بلي لايكات وبالتعاليق الزوينه ديالكم. غادي نمروا المكونات. واول مكون اساسي في هذه الوصفه اللي هو الليمون او الحامض، وكما كتعرفوا عنده بزاف ديال الفوائد الصحيه، يعني الصحه ديالنا كنستافدوا منه بزاف من غير اننا كنديروه في شهيواتنا او كعصير او غيرها. فهو منعش، وبالاضافه انه كيقتل يعني بزاف ديال الميكروبات وكيساعدنا يعني في بناء الجسم ديالنا بشكل صحي. الا بغيتوا تعرفوا فوائد كثيره واكثر ومعلومات اكثر على الليمون والمكون الثاني اللي غنذكره لكم، رجعوا فقط لواحد الفيديو منزله فيه بحال هذا المشروب في القناه، فغادي تعرفوا بلي ديتاي. فانا ما كنبغيش نطول عليكم، غادي نمر المكون الثاني اللي هو القرنفل. هو ايضا فايته ذكره، يعني ذكر المنافع ديالو الصحيه وكل شيء في الفيديو. رجعوا القناه، دابا نخلي لكم في صندوق الوصف. اذا القرنفل هو عنده بزاف ديال الفوائد او ما يسمى بالمسمار. هو ايضا يعني كنستعملوه بالخصوص الناس اللي كتعاني من مشاكل الجهاز التنفسي. فهو فعال فعال وبالضبط لهذا المرض اللي انا ما بغيتش صراحه نذكره. كما كتعرفوا يعني مرض الحالي والراهي اللي كنعانيو منه بزاف، واللي ما غنذكرش الاسم ديالو فقط باش ما يتوقف ليا الفيديو. وراكم عرفتوه يعني اللي غير العالم بأكمله وما زال كنعانيو منه للآن، وبزاف الناس اللي تصابوا به. وهذا المكون العجيب مفيد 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 جدا يعني ليه، وكنبصم لكم عليها. الناس اللي تقاسوا بزاف بهذا المرض ما عليكم الا بهذا المكون، فهو يعني نافع وجدا. ونتمنى خوتي خواتاتي سواء كنتم كتشوفوا هذا الفيديو بغرض الشفاء، يعني شفاء ديالكم او شفاء اللي عزيز عليكم، كنتمنى الله يشافي جميع الناس يا ربي، وترفع علينا هذا الوباء او هذا المرض اللي غير العالم باكمله. وهذه الوصفه غنشاركها معكم اليوم رحمه للوالدين، وصفه عجيبه وفعاله وغتشافيكم باذن الله تعالى. واول يعني مكون اللي كنت ذكرت لكم، غادي نوريكم دابا الطريقه كيفاش غادي نستعملوه. خديناه يعني القرنفل وطحناه يعني على هذا الشكل التالي اللي كتشوفوا امامكم في الصوره. بحال القهوه كيولي تماما، طحناه بودره يعني بحال القهوه صافي. كما كتلاحظوا يعني في الصوره، غادي بعد ما طحناه عاد غادي نديروه في الوصفه باش كنستافدوا منه اكثر ومن الفوائد ديالو اكثر. صافي هنا انا خديت يعني كاس ديال كاس كبير ديال الزجاج،
وكبيت فيه او عمرته بماء مغلى، كنأكد عليها ماء مغلى، يعني يكون سخون مزيان لدرجة الغليان. صافي عمرت مزيان ديك الكأس ديالي، وغادي ناخد واحد الحامضة، يعني هادو هما المكونين يعني الرئيسيين اللي في هاد الوصفة، القرنفل والحامض. خديت الحامض وغادي يعني حامضة متوسطة الحجم، غادي نعصرها او يعني نستخلص يعني ديك العصير ديالها هو اللي غنحتاجو. غادي نحاول نعصرها كلها في الكأس ديال الماء مغلى، ومن بعد ما غادي نعصرها يعني تماما، عاد غادي نضيف المكون الثاني. وكما كتشوفوا يعني الحامض يعني هو مفيد بزاف، وانتوما يعني باش تستافدوا منه اكثر ما غاديش تخلصوا حتى من القشور ديالهم، مازال غادي نقول لكم شنو غادي ديروا بالقشور ديالو. صافي هنايا انا من بعد ما عصرت الحامضه ديالي، غادي ناخذ يعني مقياس او مقدار ملعقه صغيره من القرنفل. كنأكد عليها يعني معلقه صغيره، لان كما كتعرفوا القرنفل كيكون مجهد شويه. صافي غادي ناخدها صغيره بالنسبه للانسان البالغ او الكبير، يعني الكبار كناخدو معلقه صغيره ديال القرنفل وكنوضعها في الخليط ديالي او في المشروب ديالي. الناس الصغار او الدراري الصغار اللي مثلا مرضوا او تصابوا بهذا المرض، او يعني كنبغيو غير نقويو لهم الجهاز المناعي ديالهم، نديروا راس معلقه فقط، لانهم كيكونوا هما صغار. فكما ذكرت لكم القرنفل مجهد شويه. صافي خديت ملعقه صغيره ونخلط يعني المكونات ديالي كامله، نخلط مزيان مزيان مزيان. صافي هذا هو المشروب السحري اللي حصلت عليه، او المشروب الطبيعي اللي هو فعال وناجح، ومن اول استعمال يعني غادي تلاحظوا الفرق، يعني من كأقصى حد 5 ايام وغادي تحسوا بتحسن وبالصحه ديالكم يعني مزيانه. يعني كيعطي واحد النتيجه زوينه زوينه، وكيقوي لنا المناعه ديالنا. وحتى الانسان يعني الا كان ما مريضش راه كيقوي الجهاز ديالو المناعتي، حتى الا جا شي مرض بعدا كيطاكيه، كيكون المناعه عنده مرتفعه وقويه. هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم وتبارطاجيوها مع الناس ديالكم، مع الجميع، باش تعمل فائده وكل شيء يستافد، وباش ان شاء الله ما يبقاش هذا الوباء وهذا المرض. وكما ذكرت لكم كحد اقصى يعني 5 ايام كتبان النتيجه. كتشربوه مره واحده في اليوم وبعد الوجبات، وهو دافئ، وان شاء الله شفاء للجميع. واحد الوصفه ثانيه يعني غادي نقولها لكم، غديروا هاد اوراق كاليبتوس وهاد المكونات اللي كتشوفوا امامكم في الصوره، هذه فقط يعني الناس اللي تصابوا بهذا المرض الا بغاو يعقموا البيت ويديروا هاد الوصفه. هذه جد سهله وبسيطه، فقط كناخذوا الوراق الكاليبتوس وديك القشور اللي قلت لكم كنحتفظوا بهم ديال الحامض وشويه القرنفل، وممكن تضيفوا حتى الشيحله كان عندكم، كنديروا في الماء وكنخليو ديك الشيء يغلي يغلي يغلي، وكنستنشقوا ديك البخار، راه كيقتل كاع الميكروبات الفيروسات وكل شيء. وكندوروه في الدار هكايا على الفراش ديالنا، ملابس ديالنا، البيت كامل كنستنشقوه، كنخليو ديك البخار كيطلع، فراه كيقتل بزاف كما ذكرت لكم ديال الميكروبات، ومزيان بزاف للزكام، لهذا المرض، لاي حاجه، حتى الجهاز التنفسي ديالنا اللي استنشقنا يعني هذا البخار كنرتاحوا، يعني حتى الرئتين كيصفيهم لينا وكينقيهم لينا. كنتمنى يعني تعجبكم هاد الوصفتين ديال اليوم. بارطاجيو الفيديو مع احبابكم، واللي مريض الله يشافيه، يعني كنتمناو الاجر من عند الله اكثر من اي شيء. فكنتمنى يعني تعمل فائده، وشكرا على المشاهده.